السلام عليكم حبايب. طبعا بعد فترة كلش طويلة اجينا لكم فيديو جديد. الفيديو مالتنا اليوم كلش حبيت بأن اسوي عصير مال الفراولة وبطيخ، فهاي حطينا الفراولة وهنا البطيخ. تمام، فاني ما جايب مي، دائما اني مجهز اموري. رحت جبت مي، هنا خليت شكر. تمام، هنا باوع الكارثة، وقف الخلاط، حركه ما يتحرك، اجيبه من هنا ما يفتر، فره منا ما يرهم، معود فره من جوا ماكو. المهم حركتهن تحركن. شوف الخلاط كلش قوي، بس كان المواد كلها جامدة كلش، فهي المشكلة بأن صارت صعوبة حتى تفتر، لأن أني مجمدهن البطيخ والفراولة، فالمفروض أطلعهن قبل نص ساعة على مود شوي فتحن وأشغل الخلاط عليهن. المهم هنا اشتغل الخلاط عليهن. هنا جربته، راد له شكر، جبت طنين ونص شكر خليت له، وفعلا طنين ونص شكر خليت. شغلت الخلاط هنا، هنا بلشنا نكمل. هنا شغلاتي ما جاهزة، رحت هم جبت كلينس لأن مسحت الميز صار شوي عليه مال العصير أو مي. هنا جبت القلاص مالتي، شوفوا صغير كلش القلاص مالتي. هنا اللحظة الحاسمة حبايب، هنا جربت العصير وربي طعم رهيب رهيب خرافي، أنصحكم تجربونه، ومع السلامة.